سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا آتنا وفي الآخرة حسنة ربنا حرك يا حجي يا حج يا شيخ حرك يا حجي. قالت هي تبعتنا عشانها بالمرة هاي كلام حجي تعالي مد وراه حجي جاء يلا يا حجة حجة بناتنا في الدنيا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا इधर अंदर मंदिर कितने जाना है? अब इसमें लगा ربنا آتنا في الدنيا